احلى مسا على احلى متابعين. ايه رايكم في الكوبيبه الغمراوي؟ حاجه كده سهله وبسيطه ومكوناتها كلها في البيت. وبصراحه يعني هتاكلي البيت كله لو عملتي نص كيلو بس لحمه. هتاكلي البيت كله لانها بتفرط كتير جدا جدا. وبصراحه طعم لذيذ وهايله جدا جدا. ولو انت حابه تحمريها في الزيت، بيضتين كده بتضربيهم وبتحمريها، بتحطيها في البيض وتحمريها في الزيت وبتبقى برضو هايله، برضو طعمها لذيذ. بس انا مش حابه احمرها في الزيت، حابه اكلها كده زي ما انتم شايفين. ده شكلها، شايفين الجمال؟ حاجه كده سهله وبسيطه ومش مكلفه خالص، وبمقادير كلها في البيت. يلا بينا نشوف الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين يا رب تكونوا بألف خير وسعادة وراحة بال. اللهم امين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله كما وكيف. اهلا بكم حبايبي في قناتي الاكل احلى مع ولاء. النهارده هنعمل ايه مع بعض؟ النهارده اول حاجة هنعملها هنسمي الله بسم الله. هنعمل الكوبيبة الغمراوي يا جماعة، حاجة كده خطيرة وبسيطة وسهلة، ومقاديرها سهلة جدا جدا، والطريقة حتى هتعجبك والطعم رهيب. طيب، الكوبيبة الغمراوي دي أشهر بلد مشهورة بيها هي محافظة الدقهلية يا جماعة، وبالأخص مدينة غمر مشهورة جدا جدا بالكوبيبة الغمراوي دي. يلا بينا كده نشوف مقادير الكوبيبة الغمراوي دي عبارة عن ايه. معايا كيلو من اللحمة المفروم، تمام. الكيلو من اللحمة المفروم دوت هحط قصاده كيلو ونص من الرز، تمام. يعني لو انت حابة تعملي نص كيلو من اللحمة المفروم هتحطي كيلو الا ربع من الرز. دلوقتي انا هعمل كيلو من اللحمة المفروم، هحط قصاده ايه؟ كيلو ونص من الرز، تمام كده تمام. معايا ربط بتاع ده الخضرة بقى عبارة عن ايه؟ شبت، بقدونس، كزبرة، ومعايا قرن حامي من الشطة حسب الرغبة، ومعايا بصلاية متوسطة، ومعايا هنا 6 7 فصوص من الثوم، ومعايا المعلقة بقى اللي هتخلي الكوبيبة بتاعتك ما تفكش خالص منك، هي معلقة الكربوناتو دي، تمام تمام. يلا بينا بقى نشوف هنعمل ايه. اول حاجة بقى هعملها هفرم اللحمة كويس عشان انا حاسة ان اللحمة بتاعتي خشنة شوية، تمام. هبتدي افرمها، هنزلها كده بالمفرمة، هاخدها كده وش تنعم معايا حبة، وهي في المفرمة كده هحط عليها المعلقة الا ربع من الكربوناتو، ورشة كده من الملح، وفصين 3 كده من الثوم، تمام، عشان اللحمة تستمغ معايا وتبقى حلوة وتديني نتيجة كويسة، تمام. هبتدي افرم بقى، ابتديت افرم كده اللحمة بتاعتنا. بصوا كده اللحمه بتاعتنا استمغت كويس جدا اهو زي ما انتم شايفين، حلوه قوي، تمام كده. نزلت بقى باللحمه في الطبق وعليها بقى الرز بتاعنا ده اهو، بسم الله. نضف الطبق كويس. هنزل بقى بالبصله قطعناها مع الثوم مع قرن الشطه الحامي مع الخضره كله كده ايه مع بعضه، وهنزل عليها بقى ايه بالملح، نظبط لها الملح كده، طبعا الملح حسب الرغبة نظبط ملحها. وكمان هنزل عليها بمعلقة كبيرة من الكمون، ادي معلقة الكمون رخرة، وادي فلفل اسمر، وادي معلقة كزبرة ناشفة، وكمان اللي هيخلي بقى ريحتها حلوة وطعمها احلى فصين من الحبهان، تمام. هبتدي افتح كده فصين من الحبهان واحطهم عليها كمان اهو، فصين 2 كده من الحبهان هيدوا طعم جميل جدا، تمام. اهو كده زي الفل. وهبتدي بقى ايه اقلب الخلطة بتاعتنا دي او الكفتة بتاعتنا دي، اقلبها تقليبة كويسة. خلاص قلبتها تقليبة كويسة كده، هرجع تاني اضربها بقى في المفرمة تاني، تمام كده اهو، بسم الله اهو بالشكل ده كده. كده خلاص فرمناها وقلبتها كويس جدا. هنبتدي بقى نشكلها معانا هنا حبة من الزيت،
تمام. هبتدي ان انا اشكلها بقى. هنا بقى نبتدي بقى نعص ايدينا زيت اهو، ونبتدي كده ايه نشكلها. ناخد حته من العجينه كده اهو على هيئه كوره زي ما انتم شايفين معايا كده اهو، وهنبتدي ان احنا ايه نشكلها بقى كويس اهي، زي راس نعملها راس كده زي بتاعه الطعميه اهي بالشكل ده اهو. شايفين اهو بالشكل ده كده اهو. نعمل واحده مع بعض كمان. احط ايدي زيت وابتدي اخد حته كده واكورها كويس اهو بالشكل ده اهو، وابتدي ان انا ايه اهو افردها واحده واحده كده معايا اهي. اظبط بقى، احاول ان انا ايه اظبطها كده ما تبقاش مفتحه معايا بالشكل ده كده اهي. شايفين بقى شكلها عامل ازاي؟ بس كده خلص انا بقيت الكميه بقى كلها. بصي كده انا عملت حبه حلوين اهو. عايزه اقولك لو حابه تفرزيهم في الفريزر مفيش مشكله. طبق فل وتكيسيه وتحطي الكوبيبه دي في الطبق وتغطيها طبعا بالاسترتش، وبعدين تحطيها في الفريزر، وبعدين تطلعيها على الشوربه على طول تبقى زي الفل معاكي وكانها طازه. تمام. طبعا الكميه هتبقى كبيره عليا، فانا ايه هفرز شيء وهسوي شيء. شايفين ده كده شكلها اهوت. ولسه عندي كميه كمان بسم الله ما شاء الله فرطت كتير جدا اهو. لسه عندي كمان كميه كبيره. تمام كده. هنا بقى عندي شوربه فراخ. ظبطت الملح بتاعها كله تمام، وقطعت طماطمتين حلوين كده زي ما انتم شايفين مع قرن فلفل اخضر. تمام. وهبتدي انزل بالكوبيبه بتاعتنا الجميله دي بسم الله اهو. ما تخافيش ولا تقلقي، مش هتفك منك خالص. بسم الله اهو بالشكل ده اهو. تمام كده اهو لحد ما اخلص الكميه بتاعتي كلها. طبعا هتغلي، ههدي النار شويه عليها واسيبها بقى ايه تستوي براحتها. تمام كده تمام وزي الفل. زي ما انتوا شايفين حطيت كل الكميه اللي عندي اللي انا عايزه اسويها، وهسيبها تستوي بقى على مهلها. ودي كده شكل الكوبيبه بتاعتنا خلاص اهي استوت بسم الله ما شاء الله. شايفين لا فكت ولا اي حاجه خالص ولا ثابت ولا اي حاجه، واستوت وبقت زي الفل. شايفين الجمال؟ وبألف هنا وشفا. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش طبعا اللايك والشير وسبسكرايب للقناه، وبألف هنا وشفا.